نتيجة تحليل الDNA وصلت هلا. كأنهم مفضيين البيت. ألو ليفانت، إلا إنه أنا موافق وإني رح شوفها. أهلا وسهلا بالرجال. شو هالظرف هاد؟ نوار بك. ليفانت، وين راحت شيرين؟ أنا هلتقوا يا منير، شكيت بالموضوع وعرفت إنه غالب ناوي يلتقي معاه وما تصرفت. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.